تبقى معارك الجيش العربي وتضحياته وأسماء الشهداء وبطولاتهم أوسمة فخر واعتزاز يعلقها كل مواطن أردني على صدره. اصمدوا، اصبروا، صابروا، رابطوا، اقتلوهم حيث وجدتموهم بأسلحتكم، بأيديكم، بأظافركم، بأسنانكم، وأنكم بالعروبة معكم في هذه المعركة البطولية التاريخية. كالطالعين مع الصباح حماما، كالنابتين من التراب سهاما، كالواقفين لأجله هذا الثرى أرواحهم، والحافظين ذماما، الواهبون دماءهم حتى ارتوى وجه البطولة فاستحال غمام. في هذا المكان قاتل النشام الأردنيين شرف وشجاعة بالدفاع عن فرع الأردن، وبالرغم من تفوق العدو في العدد والسلاح والإمكانيات، تمكن أبناء هذا الجيش من تحقيق النصر اللي أذهل العدو وأجبروا على الاعتراف بالهزيمة، ولأول مرة في تاريخ نفضوا عن الدنيا غبار خنوعها، وجلوا عن الوهم الكبير سخاما، وتناثروا شهبا على عتماتها، وتخلدوا في أرضها أهراما، واستصغروا الموت الزؤاما، وأقدموا كاللاهثين إلى العلا إقداما، طاروا أبابيلا بغير حجارة، سجيلهم جعل البطا حضرا. هنا كان صوت الحسين يشد من عزيمة النشام ويرفع معنوياتهم، وكان النشام عن ثقة الحسين. في فجر ذلك اليوم مشى الصلف والغرور في ألوية من الحديد ومواكب من النار، وكانت الأسود تربض في الجنبات على أكتاف السفوح وفوق القمم، في يدها القليل من السلاح والكثير من العزم، وفي قلوبها العميق من الإيمان بالله والوطن. وتفجر زئير الأسود في وجه المد الأسود، الله أكبر. طاروا أبابيلا بغير حجارة، سجيلهم جعل البطا حضراما، سحقوا بساعات بريق خرافة، أضحت بفضل فدائهم أوهاما. إن الشعار الذي على جباهكم مكتوب عليه الجيش العربي، وهذا الاسم لم يكن صدفة أو مجرد شعار، وإنما هو تأكيد على التزام هذا الجيش بالدفاع عن قضايا الأمة العربية وترابها وأمنها من أي خطر يهددها. سحقوا
بساعات بريق خرافة أضحت بفضل فدائهم أوهاما، فتناثرت جيف الذين تأبطوا حقدا وذاقوا الذل والإرغام. هذه الكرامة صيغ أول نصرها حين التقينا أمة وإماما. ونستذكر هنا بطولات وتضحيات الجيش العربي والأجهزة الأمنية، ونتوجه إليهم بتحية الفخر والاعتزاز، ونعاهد بأن الأردن بمؤسساته وشعبه سيكون لهم السند والرديف كما كان على الدوام. هذه الكرامة صيغ أول نصرها حين التقينا أمة وإماما. خاض الحسين غمارها مستبسلا، من حوله بذل نفيس نشاما. حملوا لواء النصر ليس يردهم موت على الأفق القريب تراما. كسروا غرور المعتدين وظنهم أن سننهي يومنا استسلاما. ما ردهم هول اللقاء، وإنما قد زادهم عشق الحما إقداما. كي يشهد التاريخ أنا أمة نحيا كراما أو نموت كراما.